بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على حبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. علاج الشخير: 60% من الرجال و40% من النساء فوق 60 عام يصبح عندهم مشكلة في الشخير. أما العلاج فهو التخلص من الوزن الزائد والتدرب على التنفس العميق، يعني أخذ النفس من الأنف وإخراجه من الفم، وهذه تكلمنا فيها سابقا كيف تتدرب على هذا العمل. أيضا علاج ضيق التنفس بأنه تأخذ النفس من الأنف وتخرجه من الفم، عكس العميق أو بيختلف عنه. العميق بتطلع من الفم كامل، ولكن ضيق التنفس بيتم علاجه، النفخ بيكون من منطقة ضيقة بالفم. النوم على الظهر أكبر خطأ وهو بسبب الشخير، وذاك الصواب إنه ينام الإنسان على جنبه. ارفع السرير من 5 إلى 7 سنتيمتر من جهة الرأس، لازم يكون الفرش مائلي، من الأعلى يكون جهتها من عند الرأس، ومن عند الأقدام تكون نازلة. الميل يكون ارتفاعه من جهة الرأس كنا 5 إلى 7 سنتي، فبتكون بهذا الوضع الفرش مائلي، والنوم بيكون مائل وصحي أكثر، وبيساعد على فتح مجال التنفس السماح للهواء بالحركة أفضل. علاج أمراض الحساسية إذا كانت موجودة عنده الإنسان حساسية: الحصول على قدر كافي من النوم، يعني 7-8 ساعات الإنسان بيكون عنده طبعا بريحه هذا الأمر. يوجد في الصيدليات مساعدات للتنفس للأنف، ومنها مساعدات بخاخ أدينول سبراي، وهذا يحسن الدورة الدموية. إذن هذا البخاخ بيساعد على دفع الهواء بشكل طبيعي من خلال مجاري التنفس، ويرطب الحلق. أيضا نقلل كميات الطعام في الوجبة الواحدة، فامتلاء المعدة وكذا كل هذا بضيق على التنفس. واختيار وسادة تكون أقل ارتفاعا، وشرب الماء 2.25 لتر يوميا إلى 2.5 لتر للرجال، وللنساء كنا 2.25 لتر. والرياضة هي هذه كلها الخطوات إذا اتبعناها نقضي على الشخير. تمنياتي للجميع بالصحة والسلام والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.